ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب بنات؟ اليوم اشترينا شغلة راح نشوفكم اياها. اليوم جوجو وياي، على جوجو. الشغلة هي هاي، مثل ما تشوفون هاي الشغلة، اشوفكم اياها لو لا؟ هاي اشتريتها لخاطركم من خاطري، عمود يعني احنا نستفاد بيها. هي هاي الشغلة كاميرا 1200 D. هاي الكاميرا واشتريت اياها بعد الشغلة، واشتريت اياها بعد شغلة الجنطة مال كانون مالتها، عم تفيدنا يعني تحافظ عليها. انا اشوفكم الكاميرا، هي عندي هنا بالكاميرا الكيبل يعني مالتها جديدة، اخذتها حتى بعد خاصة عام الشحنة مالتها. عندي هنا ال zoom، عندي هنا هاي ما ادري مال ايش. الكاميرا. وهاي العدسة تخليها بالعدسة مثلا. وعندي هنا اقراص اثنين العمود يعني برمجات لشنو الكاميرا. بعد شو عندي؟ عندي دفتر وتشريح عليها، عندي حبوبة صغيرونة لها. بعد ايش عندنا؟ خل اشوف. ايش قد فيها غراض. عندي كيبل عم تشحن بيه، كيبل الاهالي الاحتياط. عندي كيبل انقله من الكاميرا لللابتوب، وعندي بطارية و RAM، بطارية وال RAM مالتها. بس مثل ما تشوفون هنا خلينا نجي على الكاميرا والهاي، هذا ال zoom مالتها، zoom. طيب برا. هذا الكاميرا، خلينا نشوف. يلا. ايش؟ يلا هسه هاي الكاميرا تشوفون مثل ما تشوفون، بعدين ما بيتكم عم تخلوها نشوف. هاي شنو؟ ايه هنا مثل ما شفتوا هسه حاليا شدينا الكاميرا، صارت كاميرا كاملة. و يعني هاي كيس. هسه راح اشوفكم الكاميرا. هاي بطارية خليها بيها. كافي سلمت، كافي. عندي هسه هنا ال RAM، عندي نطق بيها سيلفي. ومثل ما تشوفون هسه هذا ال RAM راح نخليه هنا على مود يعني نقدر نصور نطق صور. هسه هاي الكاميرا صارت جاهزة. هاي عندي هنا خلينا نطق سيلفي، لازم نطق سيلفي. وقف، خلينا نطق سيلفي لازم. يعني شلون راح نطق سيلفي؟ بس هاي حتى لو مو حلوة بس تبقى ذكرى. يلا بقى ها طقينا سيلفي، وهاي الصورة طلع بجوجو. طلع بجوجو. الصورة الكاميرا بعد جديدة يعني بعدها بس صورة واحدة، هاي حذفناها راحت الصورة. ومثل ما تشوفون عندي هنا عندي مالتها هاي شو يسمونها يعني تكبير ال zoom والهاي مثل ما شفتوا باعوا. هاي الكاميرا كملت هسه حاليا. هاي اشتريتها كلها على مود ان انتو قدمتوها يعني دعم شوي شوي دا يتحسن مالتكم، واشكركم يعني وما تقصرون. وشكرا لكم ونحبكم، ولا تنسون الاشتراك والاعجاب بالقناة ليوصلكم كل جديد. ان شاء الله اجيب لكم شغلات بعد حبشكلات. bye bye. جوجو اليوم احنا ايش عندنا؟ كاميرا. فديتكم. ومثل ما تشوفون شباب هاي طين الكاميرا. شو نسوي؟ طين الكاميرا. ما اعطيك اياها. قلت طين الكاميرا. ما اعطيك اياها، يلا ما اعطيك اياها.